ياسين أيمن. فيديو النهاردة هنتكلم فيه عن العصافير. فيديو النهاردة هنقول فيه ليه بنختار الكوكتيل عن بقية الطيور التانية اللي في العالم اللي ممكن تتربى عشان نروضها. الكوكتيل بالذات بيكون أحسن العصافير إن احنا نروضهم. وطبعا زي ما انتوا شايفين النهاردة معانا رمضان هو أول طائر كوكتيل ربيته. ومميزات طائر الكوكتيل إن هو يعني بيبقى ذكي شوية عن بقية الطيور. يعني مش كل العصافير تبقى تنفع تتفاهم معاك كده. في عصافير تبقى على قدها شوية، انما طائر الكوكتيل بيبقى كويس شوية، يعني ذكي وبيبقى ودود لصاحبه. وفي ناس بتقول ان الكوكتيل عصفورة، بس دي معلومة مش صحيحة. الكوكتيل من نوع الببغانات. يعني ايه ببغانات؟ ازاي عرفت؟ عشان العصفور بيبقى منقرش بالشكل ده زي ما انتوا شايفين معانا. كوكتيل منقاره عامل زي الببغانات زي الكاسكو والكوكاتو، انما العصافير منقارها مبيبقاش كده. وفي برضو في ناس هتسأل ايه السن اللي احنا نبتدي ندرب فيه الكوكتيل على انه يقف على ايدنا او على كتفنا كده زي ما انتوا شايفين. احسن سن بيبقى من سن مثلا 3 شهور. وفي ممكن تدرب الحاجات الكبيرة اللي هي مثلا تبقى 6 شهور سنة. الحاجات دي برضو ممكن تتدرب بس تبقى صعبة اكتر شوية، وهتبقى تعض. يعني عقبال ما تدربها هتكون اتعضيت كده كام مرة. انما وهو صغير تأكله كده بسرنجة. وان شاء الله هنعمل فيديو ازاي تأكل العصافير. هيكون هما صغيرين كده تدريبهم اسهل شوية بحيث انهم يكسبوا ثقة. وكان فيديو النهاردة، وشكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.